نسأل الله تبارك وتعالى أن يرحمنا برحمته. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، لا تعذبنا فأنت علينا قادر، ألطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. اللهم لا تمكر بنا عند الخاتمة، ولا تجعلنا من الغافلين، واجعلنا من المقبولين. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا دائما أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، وارفع اللهم مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. احفظ اللهم مصر من مكر الماكرين، اللهم احفظ مصر من حقد الحاقدين، واحفظ مصر من حسد الحاسدين، واحفظ مصر من كيد الكائدين. احفظ اللهم مصر يا ربنا، واحفظ سائر بلاد المسلمين. اجعل اللهم مصر سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين، ووفقنا وولاة أمورنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين.